سلام أمن العالم تركون عشان اللي بيتسا ببزلهم هو سلامكم بزح ترف هبللي انكو عدما ناو شانالي بالسلام مزاقكم نلوم عنتي حزلكم زمزاقو فيديو خاعة كم تلمود واغا ورقي تايني حدش نقدر نزل لو ما عنتي سنة سلسة ويكعا جون عسرتا أو سعود عرب كينو بتن عبيتي كتماتات واغانا أو قطر أو دبي كويت بحرين جوردان أو إمارات أو كل عرب هجرات حزلكم مزأنيكم مالتي كبرات حواتي وسيخ دك أنيسو نزل حبيرنا كرينا اسكع فيديو في سامة تخطاتلو نتشانا اللي حدش تزخونكم سابسكرايب نبرد زخونكم كعاد لايك شرنا أقوركم نخطا برتاتو عني بتحتنا إلا ومالتي كبرات حواتي سنيت أنا حيت اللي بقنا قدو لسعنا زبان مش تخايف حلوة فايت زكا شنتي بالله عالم أنت حنان أموال لو أمك فقري دفن عين لبي زرع خب عقلي من نسلس مبالكا أبتزم على بالثغر مخانو مع صدي والو من الأسلس مبالكا واقع ورقي بمجمرة أنريو عاد مالتيوم بناي جوردان بناي قطر كنجمرينا قطر 21 كارات ناي بحرين ورقي أنا كل جزء مجزأهم زي أريكم يلس لازم حاسو مسرحي فيديوس لازم زي قريني تطعي صري ورقي يحجز مز كل جزء كمان مرة زين حد جزء كل يوم سألكم يوم مالتي لما عتجين أو قطر 21 كارات ناي بحرين ورقي 340 حدا نلو أو قطر دق مدان قمم كندي جزء خنزل لما أكومين تصحفها مالتيو እና ከምዚ መስል ናይ ኳታር ዋጋ ወርቂ ካውቅ አጽልና ንሪኻ ዓኒ ናይ ጆርዳን ይኸውን ኣብ ጆርዳን ትርከቡ ክብራት ኣሕዋቲ ያው ናይ ጆርዳን ዲናር እዩ ገንዘቦም ብጣዕሚ ክባር እዩ ጆርዳን ብዙሕ እውን ይኾነን ዝረዝሮ ክባር እዩ 21 ካራት ናይ ጆርዳን 21 ካራት ወርቂ ናይ ባህሬን ጽሩይ ወርቂ ማለት እያ ንሓንቲ ግራም 67 ዲናር ተባሂልኩም ኣለኹም نسخن كهن دجازيهم زجازهم تلاقيهم دم كومنت تصحفوا مالتيو كاوك أزيلنا نريخ عني ناي دبي يكخون ناي دبي عسران كل التنكارات بعسران حدن كنجمرنا عسران حدن كارات أو دبي مالتيو نحنت جرام عسران حدن كارات نحنت جرام 343 دينار ناي دبي دينار مالتيو كاو عسران كلتن كاراتيو عسران كلتن كارات أو دبي عسران كلتن كارات أو دبي 360 ناي بحرين ورقي مالتيو عسران كلتن كارات 360 عسران حدن كارات 343 تبعلكم لكم أسئلنا نريحها أو سعود عرب ريال أب سعود عرب كوينو زتفرالي عبيت كتامات اللوا بمكة كنجمرينا مكة 21 كارات ناي بحرين ورقي 354 ريال مالتيو مكة كبابي أنتركا خندي جزء خندوم كومنت صحيفة أخن أو مكة بتعم كونجو واقع يزلو كاو أسئلنا نريحها عني طايف يكون أو طايف كعا 21 كارات نحنت جرام 360 كلتن كاب مكان إشتن كبر زبالة كابي 10 خلط أرشو مالتيو أسئلنا نريح عني مدينة يكون مدينة 21 كارات نحنت جرام 370 ريال تباهلكم اللهم مالتيو أسئلنا نريح عني جيزان يكون جيزانن كبابي أنتركو ناي بحرين ورقي 21 كارات 354
53 يردئكم كل تسفى يقبر 21 كارات ناي بحرين ورقي 353 نحن جرام زي كلكم كله نيت ورق واقعد أمبر درسين زي ما أورز ديلن تاكسي مالتش ناي تاكسي 3 أرشديو 5 أرشديو زرزرو ناي بزي ناي تاكسي ناي تورق واقع بتشاي قصيلنا نريح عني جدا كهابي أن تركبها مالتي كبرات حواتي أو جدا تركبها ناي بحرين ورق 21 كارات نحن جرام 350 تبعيلكم اللهم يا زيني لو ما عند واقعيو لو ما عند سنة 3 ويكعة جن 10 أيو كم زي مثل أبزح حلفة فيديو دوما قرب مثل استماعتي ناي رياض واقع قريب لكم نيرة لو ما عندي أو رياض زل واقع ورقي حزي متزاقون أبزح حلفة قرب مثل استماعت تقريبا يسلازنا وركم مالتي لك عبيتو واي أبقى ألون حدش نقرت اليوم حزي لكم كمازي خاونيو بس كعبي لفز آمن استخاتات لكم نيك هاب لبيزا مسكين كبرات حواتي فيديو زي أتمثل نيرة دعمي يسفتوكم من زخاركم من دوما ورق أجزء ورق بدعمي زواز ورق أجزء بس عالمي نسمت أدعي فغرق قتلت عالمي سمعت زدرخ فغرق اللي بأنا قبل لسعر